عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل بيته وأصحابه وسلم أجمعين. موضوعنا اليوم عن تفسير رؤية الفاكهة في المنام. موضوعنا اليوم عن تفسير رؤية الفاكهة في المنام. تفسير حلم الفواكه في المنام يشير إلى المنافع التي يحصل عليها الحالم، كما تدل أيضا على النعم التي لا حصر لها. وترمز أيضا الفواكه ذات المذاق الجيد إلى قيام الرائي بكثير من الأعمال الصالحة والخيرية. الفواكه في المنام للعزباء. تفسير حلم الفواكه للعزباء: يكون بشرى بالزواج السعيد. أما إذا رأت أنها تأكل الفواكه وتستمتع بها فهذا يشير إلى أنها سوف تملك مالا كثيرا، تكون رزق واسع لها. ولكن في حالة رؤية طبق من الفاكهة في المنام وكان مظهره فيه شيء من الجمال فهذا يدل على تغييرات إيجابية تحدث في حياتها الفترة القادمة. ومن الرؤى الشر للفواكه في المنام إذا رأت أنها تأكلها وكانت تالفة وغير صالحة للأكل، حيث يكون دليل على أنها تخسر جميع أموالها. ولكن من الخير إذا رأت الفواكه أوراقها خضراء نضرة، حيث تشير إلى المستقبل المليء بالإيجابيات والإنجازات التي تحققها في حياتها القادمة. عندما ترى الفتاة في المنام البلح الأحمر فهذا يشير إلى ارتباطها بشخص تحبه كثيرا وسوف تكون سعيدة معه. أما إذا كانت الفتاة في المرحلة الدراسية ورأت في الحلم الفواكه فهذا يدل على سماع الأخبار السعيدة وأيضا دليل على النجاح في دراستها. أكل الفواكه في المنام للعزباء. تفسير أكل الفواكه في المنام للعزباء: عندما تأكل الفتاة في المنام الفواكه الغير مألوفة فهو دليل على أنها تحب المغامرة في العمل وتجازف من أجل محاولة تحقيق الأهداف. وأكل الفواكه الغريبة في المنام للفتاة العزباء يكون دليل على سوء الحالة الصحية التي تصاب بها. أما بالنسبة لأكل الفواكه الطازجة في المنام دليل على سماع الأخبار السعيدة، كما تشير أيضا إلى الزواج قريبا، كما تدل على الأخلاق الطيبة التي تتصف بها. ولكن في حالة تناول الفاكهة الفاسدة يكون مؤشرا بالقيام ببعض الأخطاء والذنوب. أما بالنسبة لشراء الفواكه في المنام للعزباء يفسر العالم الجليل النابلسي رؤية شراء الفواكه في منام العزباء بأنها تبشرها بالزواج القريب السعيد والمبارك من رجل صالح وميسور الحال. فإذا رأت الحالمة أنها تشتري فواكه طازجة في منامها فهي علامة على سماع أخبار سارة. مشاهدة الفتاة تشتري الفواكه المختلفة في منامها
تدل على تحقيق الأمنيات والأهداف ونيل ما تصبو إليه، كما ترمز إلى أخلاقها الرفيعة وسيرتها الطيبة بين الناس وصلاح أعمالها. أما تفسير حلم تقديم الفواكه للضيوف للعزباء، تفسير حلم تقديم الفواكه للضيوف يدل على سماع أخبار سارة مثل الخطوبة أو الزواج القريب. إذا شاهدت الرائية أنها تقدم الفواكه لضيوف في بيتها بالمنام فهي علامة على حب الناس لها وتمتعها بالأخلاق الرفيعة. أما بالنسبة للطالبة، بشارة لها بالنجاح والتفوق هذا العام الدراسي وتلقي التهاني والمباركات من الأهل والأصدقاء. وهناك من يؤول مشاهدة الرائية تقدم الفواكه للضيف في المنام بأنها ترمز إلى عمله، فإن كانت طازجة فهو رجل صالح، أما إذا كانت فاسدة وزابلة فهو شخص سيء الخلق والسمعة وعليها الابتعاد عنه. أما بالنسبة لتفسير حلم طبق الفاكهة للعزباء، رؤية طبق الفاكهة الطازجة في منام الطالبة التي تدرس بشارة لها بالتفوق واجتياز المرحلة الدراسية بنجاح وحصولها على نتائج ممتازة. وإذا شاهدت العزباء شخص يعطيها صحن من الفاكهة في منامها فهي علامة على الزواج بمن تحبه والسعادة معه. تفسير حلم شراء الخضار والفاكهة في المنام للعزباء، إن رأت العزباء تشتري الخضار والفاكهة في منامها فإنها تبشرها بانتظار المستقبل المشرق لها وعلو قدرها والزواج من رجل صالح وتقي ذو خلق ودين. ومشاهدة الرائية تشتري الخضار والفاكهة الطازجة في منامها علامة من علامات سعة الرزق والبركة في الحياة ومؤشر لتحسن الظروف والأوضاع سواء النفسية أو المادية للأفضل. تفسير حلم غسل الفواكه للعزباء، يفسر العلماء حلم غسل الفواكه للعزباء بأنه يدل على انتهاء المتاعب وزوال الهموم، كما أنه يشير إلى السمعة الطيبة والسيرة الحسنة بين الناس. رؤية الحالمة تغسل الفاكهة في منامها يدل على العيش في أمان وراحة نفسية، وإذا كانت مريضة فهي إشارة إلى الشفاء القريب والعودة إلى ممارسة الحياة بصورة طبيعية ونشاط وحيوية. الفواكه في المنام للمتزوجة، تفسير حلم الفواكه للمتزوجة من الرؤى المحمودة التي تدل على السعادة والتخلص من الأزمات المادية التي يعاني منها البيت، كما يشير أيضا إلى السعادة الزوجية التي تعيش فيها مع زوجها الذي يتصف بالأخلاق والإخلاص والوفاء. أما إذا رأت أنها تقوم بتحضير الفواكه فإن هذا يدل على أنها قادرة على تحمل المسؤولية. وإذا رأت أنها تقوم بشراء الفواكه من السوق دل على الحظ الجيد الذي تتمتع به الفترة القادمة
ويكون بشرى بكل خير. وعندما ترى كمية كبيرة من الفواكه فدليل على الأمان الذي تعيش فيه المرأة المتزوجة. تفسير حلم الخضروات والفواكه المتزوجة. ويقال أن رؤية المتزوجة زوجها يشتري الخضروات والفواكه في منامها تدل على أنها تستمع لكلمته وتأخذ بمشورته، والذهاب مع الزوجة لشراء الخضار والفاكهة علامة على تحسن الأوضاع المادية وارتقاء مستوى المعيشة. رؤية سوق الخضار والفاكهة في منام المتزوجة يشير إلى هناء ورغد العيش والشراء منه، علامة على سماع خبر حملها القريب وإنجاب الذرية الصالحة من البنين والبنات. تفسير حلم توزيع الفاكهة للمتزوجة. تفسير حلم توزيع الفواكه للمتزوجة يدل على الرزق الواسع والخير الوفير القادم إليها، فهي امرأة صالحة وتحمل عمل الخير ومساعدة المحتاجين. توزيع الفاكهة الطازجة في منام الزوجة يشير إلى التوبة إلى الله والعودة إليه وترك الذنوب والمعاصي، مثل عدم ممارسة الغيبة والنميمة مع الآخرين والاتجاه إلى صحبة الصالحين. رؤية الزوجة توزع الفاكهة في منامها علامة على قوة الإيمان وبداية فترة جديدة في حياتها عامرة بالأعمال الصالحة مثل إخراج الزكاة والصدقات. بينما يقال أن توزيع الفاكهة على أشخاص مجهولين في منام المتزوجة يدل على ثقتها الزائدة في أشخاص غير محل لها، وقد تقع في مكيدة مدبرة من الحاقدين والحاسدين. تفسير حلم عصر الفواكه للمتزوجة. يبشر العلماء رؤية عصر الفواكه في منام المتزوجة وخاصة الفراولة بأنها تبشرها بالغنى والرفاهية في المعيشة، كما تدل على رزقها بالذرية الصالحة من البنين والبنات. ومن ترى في منامها أنها تعصر فاكهة من البطيخ فهي علامة على اجتهادها في إنجاز المهام والمسؤوليات الخاصة بأسرتها وحرصها على تدبير شؤون بيتها بحكمة وفاعلية. الفواكه في المنام للحامل. الفواكه في المنام للحامل. تفسير حلم الفواكه للحامل دليل على الولادة السهلة التي لا تشعر فيها بأي ألم. أما إذا تكرر الحلم بالفواكه يدل على خوفها من الحمل والولادة، وهذه الرؤيا تكون بشرى مطمئنة لها بأنها ستكون بخيرا هي وجنينها. عندما ترى الحامل المانجو في المنام فهذا يدل على التفكير السليم والناضج في الأمور قبل اتخاذ القرارات. كما يدل تقديم طبق الفواكه في المنام على صحة الجنين الجيدة والسعادة التي يقوم فيها أهل البيت بعد ولادته. تفسير حلم الفواكه للمطلقة. يذكر كبار الشيوخ والأئمة أن رؤية سوق الفواكه في منام المطلقة والشراء منه تدل على زوال الهموم والمتاعب وتحسن أوضاعها المادية
وإذا رأت المطلقة أنها تأكل الفاكهة المفضلة إليها في المنام برفقة شخص آخر، فهي إشارة إلى العوض من الله والزواج من رجل صالح يوفر لها حياة كريمة ويعوضها عما عانت منه في زيجتها السابقة، فتشعر بالراحة والأمان بعد طول شقائها. كما قيل أن رؤية بائع الفاكهة المتجول في منام المطلقة تبشرها بالسعادة القادمة والتغييرات الإيجابية في حياتها. شرب عصير الفواكه في المنام. شرب عصير الجوافة في منام العزباء يدل على الحصول على ما تتمنى من أحلام وطموحات. وإذا رأت الحالمة أنها تشرب عصير الجوافة بدون بذور في منامها، فهي إشارة إلى الحياة الهادئة والسعيدة. وأيضا أن شرب عصير الفواكه الطازج في المنام يبشر الحالم بالحياة المشرقة بالأمل. وإذا رأى الرجل المتزوج أنه يشرب عصير الفاكهة المفضل لديه في المنام، فسوف يبارك الله له في ماله وذريته وصحته. أما في منام المطلقة فعند رؤيتها تشرب الفاكهة التي تحبها، فهي علامة واضحة على الاسترخاء بعد فترة عصيبة من القلق والترقب، وشعورها بالأمان وراحة البال وسكينة النفس. وإلى هنا تنتهي حلقتنا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل بيته وأصحابه وسلم أجمعين. موضوعنا اليوم عن تفسير رؤية الفاكهة في المنام. موضوعنا اليوم عن تفسير رؤية الفاكهة في المنام. تفسير حلم الفواكه في المنام يشير إلى المنافع التي يحصل عليها الحالم، كما تدل أيضا على النعم التي لا حصر لها. وترمز أيضا الفواكه ذات المذاق الجيد إلى قيام الرائي بكثير من الأعمال الصالحة والخيرية. الفواكه في المنام للعزباء. تفسير حلم